جماعة الجو عنا ما شاء الله، الله يبعث الخير، مطر. شوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا. فشو بده الجو؟ لا بده حبيب ولا بده شيء، بده كاستين متة مع بزورات ومكسرات وهيك قصص، ونحضر فيلم كوري. احلى شيء طبعا من غير شر يكون الاولاد نايمين، بتقعدي على رواق، بتستمتعي بكاسة المتة. ويا عيني. هلو حبايبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ نزلت لكم فيديو على قناتي، تغطوا من على تروحوا شوفوه. هلا نازله على السوق لحتى جهز اغراض لريتشو للكليب، وفي شيء لقريب بدي اجيبه، بس انه ما اعمل هيك جولة بالميك اب ما بقدر، ما بقدر هيك. لازم حتى لو ما بدي اشتري شيء لازم اشوف هيك، شوف الشغلات نازله، الوان كذا. مين مثلي؟ ما لازم افتر السوق كلياته. انه عن جد ما في احلى من شعور انه الوحدة ترجع من السوق ايدي هيك مليانين اكياس، مو يا عمري؟ مو يا حبيبي؟ اما مشان الفيديو اليوم نزل على قناتي، وفي عالم تقول شو المصيبة اللي عملتها ننوش، وين المحبس وين كذا، بتعرفوا ان شاء الله بس ينزل الفيديو على قناتنا. شو بك روحي، فيك شيء؟ لا لا. حرارتك طالعه، فيك شيء؟ لا في تعبان. واهم شيء انه خلصنا ثياب الكليب بالكامل، ضل عندنا هيك يعني بس بكره. صح صح. يا علي سلامتك حبيبي تعبان.